شلونكم يابا؟ خلونا نشوف ايش راح يسوون بهذا الفيديو. كاسة كبيرة، طنحة بشمس، خلوا فوقها كمية كبيرة مي حار، اوكي، ونقعها 15 دقيقة، صفاها. ها شنو؟ خلاها بالبلندر، بعد ضربها بالبلندر. ها خربت الحب شمس. ها شنو ها؟ خلاها مرتلخ بالمي. ها شنو هاللون هذا؟ 5 دقائق اللخ. صفاها هسه، اوكي. سبحان الله، باع شلون تغير المي لونه ابيض صار. اخ، تقشر الحب شمس كله. والله هاي خلينا نجربها، اذا نجحت فد شي، بس اعتقد خلينا نجربها. هنا جبنا الكاسه مالتنا مثل الكاسه مالتهم، راح نخلي فوقاها حب شمس. كميه زينه، نوعيه همينه زينه. هسه راح نخلي فوقاها، ايش قد اخلي مي ما ادري، راح اغطيها كلها مي ونشوف. بس من هذا الصوت عبالك ايش يشرب المي بسرعه بسرعه. راح اخرب الحب شمس. طبعا هذا بدا يطوف والفوق بدا يشرب مي، فراح اجيب هذا المصفي واخليه ادوسه فوقه حتى انزله كله داخل المي. اوكي، حتى شنو دقيقة، انا بدا ينزل لي، راد نفس شي ثقيل نحطه هنا. حار نار. خلاص راح نبقيه هيج 15 دقيقة. اوكي يابا، بعد 15 دقيقة راح نشيل هذه. طبعا صار كلش طري، مو كلش بس والله، بس شربان مي هواية. هاي كاسة، خلي المصفي مالتنا هنا، وبسم الله. صار عندنا تشريب مال حب شمس. راح نجيب البلندر، نفتحها، نصفي هذا ونخليها بالبلندر. سد الغطا مالتها، وهسه راح نخلطها. بسم الله. شو كل شي ماكو. بدأ يتكسر الحب، ما ادري ليش. وات، شنو هذا؟ باع الحب يتقشر من ما ادري. نعيد. شو اسوي هسه؟ ما ادري، استمر لو اقف، لو ريحة حب شمس كلش قوية، بس راح استمر الى ان تنطحن. ولا وحدة انفتحت، ولا وحدة. راح اجرب واحط وياها شوية مي حتى شنو بلكي تنخلط، بلكي. اوكي، بسم الله. باعوا شلونها؟ شوية احسن يمكن. راح اخلي بعد مي واخلط، بلكي بالمي راح تشتغل هاي السالفة التعبانة مال دولة الفيديوهات. شو وقت واحد يسوي لنا فيديو باع هذا، باع هاي، هذا بعد مي. نخلط. راح اخلي بعد مي. يابا دوش في دقيقة. والله راح يمكن نخربها الخلاطة، بس يلا شو نسوي. شنو هذا؟ والله عبالك معركة صارت.
هسه هذا تقشر. لا خلينا نروح نصفيه. طبعا ما احكي لكم الريحة ابد ما طيبة. باعوا هذا عبالك طين. شنو هذا؟ وصفة تدمر هاي. كاسة ومصفي. اول شي راح نصفيها الهاي كلها، نطلع من عندها هذا الطين الاسود. من اجى هذا ما ادري، اعتقد من القشر. انا عندي مي نظيف، راح اغسل هذا بالمي. شنو هالمي هذا؟ عبالك مستنقع. خلي هنا ونروح نجيب مي نظيف ونجي. هاي كاسة بيها مي نظيف. هسه راح نخلي الحب شمس هنا. المفروض مثل ما قالوا بالفيديو ننتظر 5 دقائق اللب المقشر ينزل جوا والقشر يبقى فوق. شو يقول لك؟ كل شيء يتحرك. نشوفكم بعد 5 دقائق. يابا هاي اجينا بعد 5 دقائق. هسه المفروض شو راح نسوي؟ راح نصفي الفوق القشر اللي ما نريده. ما شاء الله هذا شكله زين، هذا مو شكله قشر. هاي الفيديوهات ما ادري. شنو هاي؟ تعال شيل ذولا. خلي اشوفكم دقيقة لا حد يروح. صبروا. باعوا. طبعا هذا نصه ما تقشر. شنو نصه؟ كله ما تقشر. اوكي. ولو تقشر باع شو صار؟ ثريد ملحب شمس باع. يابا هذا اللي المفروض احنا ناكله. ها يابا هذا هو المفروض اللي احنا ناكله. شنو منو تكذبون على العالم ليش؟ يمكن ذول الجماعة شو مسوين؟ مو لاصت بيدهم؟ خبطها راح جاب حب ما الشمس من هذا المقشر كامل، خلاه بمي نظيف. شلون تغير لون المي شفتوا بالفيديو؟ وبقاه. هسه انا وين اروح بهاي في مال الله. ان شاء الله حبيتوا هذا الفيديو. في مال الله. كلها والله هاي. خلي اروح اذبهم بالزبالة. تجي الحجية لك هاي سويت؟ لك هاي شنو؟ خربته؟ والله مو اني، والله الفيديو هم قالوا سوي هيج.